هو ده الكلام والله العظيم. كباب ده كباب من السمك. السمك يا جماعه لما بيتشوي على الفحم بيبقى كباب. فلفل على بقدونس على توم. بصراحه يعني ريحتها جامد قوي. الخلطه الحمراء الله. بصل بقى وطماطم والكلام ده طالع من السمكيه دي بعد ما الراجل نضفها. حبول بالاماراتي، بطارخ بالمصري. السمكيه دي حكايه حكايه حكايه. شويه فلفل كده في النص. اوبا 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 اوبا. ده حاجه جنان. اديها بقى وش كده عشان ايه؟ انا جوعت. بقك كده. لا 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 اديني بقك، اديني بقك. سمي الله. الله. سمي الله. دوق وجرب. كباب ولا مش كباب؟